اكتب اسمك يا بلادي عالشمس الما بتغيب، لا مالي ولا ولادي على كنا نوريو فيكم في الطائرات. صاحبنا سي محمد شعبان، صاحب المدرسة تعليم الطائرات، عنده زاد جراج، هوايته هو صناعة السيارات، يشري السيارة قديمة ويعملها وحده. هوايته في الليل يجي وين عنده شوية وقت يعمل النوعية بتاع السيارة. خونا محمد، عندك قدم نعم في الدولاب؟ والله عندي عامين من اللي بديت الحكايه هذه. عامين. جديد. شوف فريش. وش عمل وحدكم وحدكم انتم. والله. السيارة دي شنو نوعها؟ السيارة هذه تويوتا MR2، معروفة في اليابان، صعيب باش تلقاهم لهنا. باش نعمل ناخذ كراهب رخاص، كراهب هذه تشوى 200 دولار. شراها ب 200 دولار. 200 دولار، و dernièrement في الرئيس الاخراني عطاوي 60000، ما بعتهاش. شاركت بها. شاركت بها، وصلت لل national. أو باهي. عامين كاملين ونشارك بها. كنت تسوق؟ وانا نسوق driver.